اكتشفت اكتشاف، حذروا هذا البيض ايمتى بتخلص صلاحيته. كل حدا يقول تاريخ. سدرة. تاريخ ولا سنة؟ تاريخ. امبارح. امبارح؟ 9/9. يا يعني أنا بيض؟ عيد ميلادك. Guys، بدي يخلص ب9/9 البيض. That's cute. بيطلع لك بيضتين اليوم. Okay okay، so عملت 6. ححط ملح وفلفل اسود قبل ما اخفقهم. هلا ما هي الطبخه هلا هي بيض يعني، بس مشولي. هاي الطبخه بدها فن، بدها يعني شغل، بتتعب يعني. ححط ملح، وعندي عادة بحط فوق كل بيضة ملح مشان احسب وما انسى قد ايه حطيت. So هلا هي وهي اخر وحدة، هيك فوق كل وحدة تنسيق. وفلفل اسود. هيك كأنه كترت فلفل، تحمست. هيك عنا بخفق. Guys, I love أغاني ماجدة الرومي so much. عشقي لأغانيها لا ينتهي. بضل يطلع لي تصاميم عن مسلسلات وبيحطوا أغاني و I'm like بس يعني حتى الساعة 2 بعمل بيض. هون عنا السجق رح هو متجمد بس على القلاية بدوب، رح اقطعه قطع هيك. هالسكاكين اللي عنا شو بدي قلكن، يعني اكثر سكاكين حادة بالعالم. هيك نسمات تهديني شمسا تهديني No no no. صيفا. Yummy ريحة السجق. Okay هيك، وراح احطهم. Okay يخبرني بدنا تربو. قولوا ما عم بطربكم من الصبح، حاسه حالي فتافيت live، بس فتافيت ما كانوا يعملوا لنا اغاني. ولاني اجمل ما شاء نواك، اني جدا ولاني شافا. عم بعمل هيك ولما عم بيصير قاسي عم Vraiment. كلمات كلمات. الله الله الله، الشعب مسلطن ورا الكاميرا. يا سلام، خليني اكمل تقطيع وارجع لكم. شنو؟ Okie dokie، so السجق عنا هون ححط لهم رشة زيت، مع انه هن فيهم زيت بس انا still I prefer انه احط نتفة. حشغل تحتهم، وعلى طول بستخدم معالق خشب always. هون عنا البيض، حقليهم شوي بعدين نضيف البيض عليه.